Bon، السلام عليكم خوتي، ان شاء الله كاع تكونوا ملاح. معكم بومب هنا، la team Black Beard. جينا ندير لكم gameplay كيما حبيتو. علاش راهم coupé son؟ Son coupé. اوه كلاسوني مع اللي هادو كلاسيو اللي عندهم les skins زعما، فاهم؟ باش نكوبي ال son. Or a valley. Relax. I've been flying this route for decades. I'll get you there safely, come rain or shine. Okay. Few safely return. What's that down there, you ask? احنا هاي اللي خلصنا l'équipe. I'm not as brave as you fellas. Let's go. Okay، حنهبطوا غير هنا. نحس شوية. نحس شوية sensibilité خفيفة. Bon، كيما كتشوفوا l'équipe هبطنا لهنا، راح نفرميو شوية. Bon، نروح نشوفوا ال coffre هذاك واش فيه، ندو هاد الفرد، نزيدو ندو هاد الفرد. صح، الحديد كي تفارمي الحديد يعطيك مليح الحديد. صح، كاينه دار صغيرة هنايا. ويرفد اوتوماتيك. كما كتشوفوا جماعة، fuck هاي bien عطاونا shotgun. انا تبان لي داروا mise à jour جديدة، نقصوا الوسم ونقصوا لل farm، parce que انا كنت نطلع rapidement level 2 level 3، فاهم؟ دوكا كتشوف كسرت بزاف وما هم داروا واحد الحبة حلوة الفوقه، باش شفنا ديك الحبة حلوة. مفيهاش يا مليح تهبط في بلاصة وين كاين بزاف الحديد، تطلع دير طلع البنية نتاعك rapidement. Bon، خاصنا AWP. هاد السلاح بزاف OP كما تشوف، minigun بزاف OP. بزاف بزاف، شتا OP OP. هاد الدبدوب هدايا normalement ني شايف les vidéos كيفاش يخدموا به، يديفلوبيو به، زعما تحب تخدم زعما نقولوا trompo ولا هو يعطيك واحد ال produit، بال produit هذاك تخدم، راك فاهم؟ دوكا مازال ما فهمتش كيفاش تخدم، دوكا مازال ما فهمتش. Bon خاصنا AWP. عباك انا زعما لو كان شي واحد يتيري ولا تسمعوا شغل تشوفوا في لامور. Mais sérieux sérieux sérieux. ماشي طونوب هذيك عيانه. هاو ديك شتو تيري غير على اسمه يعطيك واش عندك، فاهم؟ Bon قتلنا واحد. اي تلاقي اباك جو هذا فاش عجبني كما تشوف قولي résister لل ping وهاد العفايس، ما فهمتش كيفاه والله يا اخو. سبع، سيد اسمه سبع، قريت اسمه كاماتشو سبع. مان باي ولا غير سقمو بزاف عفايس فيها ولو خير من اللي كانوا. برك داروا الشجر ولاو شغل ولاو يغطوا ولاو يغطيو شوية الحالة ماشي كيما كان بكري. منا تشوف كاع واش كاين من لهيا، تبني شوية تقرعج بيا. داروا سلاح جديد، راني حاب يطيح عندي سلاح جديد في دارهم. كان عندي حطب. الرب مفارمين، نزيد مفارمين، نطلع ال farm تاعي وخلاص. هيا روح نطلع ال farm تاعي وخلاص. واش هدا؟ كما انا تشوف عندي بنيان زرق bien. لا زرق راهو زرق. من بعد يجي الموف باش يجي والله légendaire. غادي تكسر، ما تكسرش non. شوف كمان كسر يمدلك صح. انا يا راح نرمي هادي وندير RPG. شنو هذا ال ping؟ هادي فيك عندي 50 50 500. نقول لك حاجة هاكا 50 500. باقي يا اخو لك ال ping. راح تشوف وين. واحد يتيري منه. عباك تبدا تمشي وتعسل في اسمه في المابا. هذا على من كان يتيري؟ هادي la question. كاين واحد يطير داخل منا. ولا اللوت هو. اوه nice. انا normalement نلقى شوية عباد parce que البلاصة هادي يجو ليها بزاف. ها واحد. روح البيت هاي والله بدك شيء ضايع. فين يا شحال رانا 15 ما شفنا فيك مليح. هذاك الفاماس عيان من البعيد. ها؟ فاماس من البعيد ما درنا والو، ما عندي سلاح يتيري من البعيد. ما اقدر، لازم نشوف سلاح. كاش SCAR ولا كاش M16 ولا parce que ال jeu هذا كاع من البعيد. يا AWP خير، AWP كان تكون عندك AWP في ال jeu هذا خير، تقدر تربح ال game تاعك easy. تلعب بها من القريب من البعيد. فوق شنو هذا؟ باقي موت 50 يا اخو. باقي تلعب mode 50 خو. حنا TFU تاعنا نزيخو به هكذا. اسمع باقي زين روحك خو. فارغة شريك تصفر. لازم لك AWP شريكي، هاد ال jeu ما تلعبوش بلا AWP. اسمع دوك باقي على جالكم يدير 22 kills يا dommage خو. يا اخو ما عندهاش زعما عفسه touche هكا تعبز هذا يريح يجري وحده parce que عييت. ها هو واحد deux jeunes اك زعفان واش اسمو؟ سموك سموك الويل. اعطيناه سموكه شوية. ولك حاجة انا الله غالب خوتي ما نقدرش نلعب بوسمو. La zone قعدوا 9. Where is people? ضربته deux fois، ضربته trois deux fois. Okay اروح la zone. Okay boy. حباك هي جايتني في راسي نقتلو الاخراني بوسمو. مش la pioche اللي عندي كاماتشو. عباك العفسة اللي تعجبني في ال jeu هذا c'est كي تقتل واحد تديلو skin تاعو يا. Imaginez زعما Fortnite اللي تقتلو تديلو skin تاعو. هكذاك واحد ما يولي يشري لي skin. افتح drop في طريقك وعندي click هنا. هو كماتش في هاد ال jeu لازم تلعبوا يا. ديروا شوية les duos squad فيه. حتى واحد يا اخو. كاع نلعبوا شريك. اما بوم لعب ليش aim شريك. لا لا بصح fuck. اعطيته لك انت يلا. شحال عندي زوج برك. لا ها لا بالي شفته ماما انا تبرسيته بالبعيد العالي. اونكا خرجت بديت نتيري. ما ادري كاماتشو هادي الدنيا. هاي وين راهم هادو؟ ما وين هادو اللي قبل؟ وين راهو؟ منه شو راهو؟ هاي والله صاحبي ودي هكا نقتلوني او انت كنت ناوي يا اخو. لك شيء ترى. طلقتهم طيارة في وجههم. هذا كان يفايتي مع واحد وغير هنا. مشيونا بناحيتهم 50 50 راح. هاي السناب تستطيع ولا تستطيع؟ والله هاي هكا ديك ماتشو في خاطرك، في خاطرك ماتشو. واش تم؟ وين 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 وين؟ la zone هكا. هكا هكا هذا الله اعلم شي تيرا parce que يجي جاي يجري تيري من بعيد. شوف كي نكون un v un قول لي كما تشوف صح. لو كان ندو AWP ونلعبو no scope. اعطينا AWP نشكوبيه لازم. يا ربي ما يموتش في la zone، يا ربي ما يموتش في la zone. هذا الحراشيه شريكي نرفعوها ال AWP ولا كيف؟ مانيش نشوف كاع AWP. اما تشوف كثير في الاخر قول لي هاوليك. راني حاب نطروليه بصح كيفاش نطروليه؟ عندك زعما تطرا. صح هذا كيفاش نطروليه؟ صح هذا نغلقوا عليه يموت في la zone. هذا نغلقوا عليه يموت في la zone. علاش ما حشيت مونط على الطراب؟ الطراب تاعي ما حشيت مونطون. درت الطراب ما حشي يجي. شغلك حاكم قرلو داخل قرعه عليك. درتها من الفوق. خلوه يربح ليكيب. هادي زعما واش دير؟ وين راه؟ ديروا له tampon، ديروا له tampon. اروح اروح، اخرج اخرج اخرج، اروح اروح، اهرب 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 منه، اهرب. مات في la zone يا، ما كنتش حابة يموت يا. معليش خوتي، اذا عجبتكم هذا ال game ديروا لنا j'aime و commentaire شباب، و ما باليش انا كاماتشو لمن تقدم تحياتك؟ وهاك هرب قلع، عطيت له ال casque قلع. يما يحشم، يحشم الطفل هذا يحشم. l'équipe هاي تهلا في روحتكم.